طيب، فاذا الفكرة كانت ولا انه نحن ce dispositif emmagasine de la charge sur les plaques. واضح انه انا اذا بحط potentiel، اذا بقرب او بعد، عم خبي charge. OK، donc il doit y avoir, we should have une certaine capacité de ce dispositif pour emmagasiner les charges. يعني لازم يكون في عنده طاقة، capacité. مش هيك نحن بنسميه capacité des fois en fait. Donc cette capacité او بالاحرى ال charge Q هيدا شفنا انه بيساوي C fois V. ليش؟ لانه لما كبرنا ال V كبرت ال charge، واكيد اكيد لما بتكبر ال charge معناتها ال capacité كبرت، لانه انا ال capacité بالتعريف تبعي هي قدرته انه يحمل charge اكثر، فاذا كبر عدد ال charge لسبب من الاسباب هال capacité هيدي بدها تكبر. وشفنا كمان pour des raisons physiques expérimentales انه C فيها تنكتب ابسلون 0 S sur d. هذا شيء بديهي، S هو ال surface des plaques. طبيعي انت اذا عندك ورقة A4 حديد بتعبي charge اقل ما تحط ورقة A3، او ما تحط مثلا شو بعرفني يافطة، اكيد ال surface كبر صار في مجال تحط عليه charge اكثر، فاذا ال capacité بتكبر. الشغلة الثانية اللي لاحظناها par expérience انه اذا نفس ال surface عندك بس اذا صغرت المسافة عدد ال charge عم يكبر، فاذا ال capacité عم تزيد. فاذا هيدي هي ال distance entre les plaques. OK؟ So يلي صار معنا انه plan plan او plan plan بنسميه condensateur، condensateur plan plan parallel plate capacitor عنده capacité بتساوي ابسلون 0 S sur D. هيدي D وهيدي surface S. Great. طيب qu'est-ce qui se passe؟ Avec l'expérience de Faraday. يعني نحن حننطلق من ال fait expérimental واللي هن انه فاراداي عمل تجربه وطلع انه ال charge زاد. هيدي الحقيقة، هذا الواقع حننطلق منه. ال charge عم بيزيد، بدي افهم ليش، بس هو عم بيزيد على الاكيد. اصبح puisque la charge a augmenté. Enfin, puisque la charge a augmenté quand un diélectrique est placé entre les plaques. يعني بما انه لما حطينا diélectrique بين les deux plaques ال charge كبر، فبرايكم based على هال argument اللي كنت عم اقوله انا، مين اللي بيكون تغير؟ ابسلون. قبل ال epsilon capacité اللي تغيرت. طيب من ورا الابسلون ولا لا؟ هلا انت حاضر الفيلم قبل. انت عم تحكي لا. حاضر الفيلم من قبل، يعني مش انه حاضره، يعني بتعرف الجواب. لا. بس قصدي نحن عم نمشي بال raisonnement، بال raisonnement si tu veux ال raisonnement اللي مشي ورا ال expérience. ما كنا بنعرف بعد قصة الابسلون، بس اللي بنعرفه على الاكيد انه puisque la charge a changé, donc Q a changé، يعني C a changé. هلا انا بفهم عليك انه انت بتقول لي طيب اذا C هي ابسلون 0 S sur D و S est fixe ما تغيرت و D est fixe ما تغيرت، يعني لازم تكون ابسلون 0 a changé. بس epsilon 0 ne change pas. Donc en fait تنضرب بابسلون جديدة، يعني بتصير في ابسلون ثاني. Voilà. طيب فاذا هيدا الشيء اللي بنفهمه، من وين اجت من وين اجى هالفرق؟ D'où vient cette différence؟ من وين اجى الفرق يلي خلى انه ال charge يزيد او انه ال capacité تزيد؟ فنحلها بدنا نعمل actually l'interprétation du champ électrique. طولوا بالكم شوي. Bon. بدنا نعمل interprétation لل champ électrique، بس خليني اتاكد بقى لانه في عندي meeting، بس لاشوف اي ساعة بالاكيد. الساعة 2. Okay طيب so تنعمل ال interprétation، donc d'où vient cette différence؟ خلينا نشوف شو عم بيصير au niveau du champ électrique. Interprétation hein, de cette expérience au niveau du champ électrique. نحن بنعرف انه entre les plaques، d'accord، اذا هيدا في بيناتهم potentiel V، فمثل ما قلنا من شوي بيخلق عندي un champ électrique E entre les deux. Donc on a un champ E، ال valeur تبعه شو بيساوي؟ مين بيعرف شو ال unité لل champ électrique by the way؟ 1 sur 4 pi epsilon 0. Il volt par mètre. En fait, l'unité, sorry. L'unité هي U sur D. وال U هي ال potentiel وال D هو ال distance. D'accord؟ E égale U sur D. بس احنا بنجيبها بغير طريقة، مش هي 1 sur 4 pi epsilon 0 Q sur R. هيدا ال charge ponctuelle. هي بهيدي ال case، بهيدي ال case بيطلع هيك. اللي انت عم تجيبه هو ال champ électrique créé par une charge ponctuelle. Sorry. 1 sur 4 pi epsilon 0 Q sur R au carré. انت بحاجة ل charge ponctuelle. D'accord؟ إذا ال charge مش ponctuelle نستعمل ال loi de Gauss. إذا عندي une certaine densité de charge. ها؟ بس إذا عندي différence de potentiel، وهذا الشيء بتعرفه أنت. يعني si tu prends deux plaques métalliques، إذا كبرت ال voltage بيناتهم بيقوى ال champ اللي بالنص، وإذا قربتهم على بعضهم من دون ما تغير ال différence de potentiel كمان بيقوى ال champ. Okay؟ So E égale U sur D. D'accord؟ Or, en même temps, بدنا نوصلها بال capacité، لأنه نحن عرفنا expérimentalement انه C a changé، enfin C a augmenté en fait. فبدي اوصل ال physique تبع ال champ électrique بهال variation اللي انا فهمتها انه، او بالاحرى استنتجتها من ال expérience، انه ال capacité a certainement augmenté. Donc Q égale C fois U او C fois V. يعني ال U égale Q sur C. Donc فيني استنتج ال E égale Q sur C fois D. D'accord? Donc, puisque C augmente, implique le champ électrique E doit diminuer entre les plaques. يعني بمعنى تاني، en conclusion إذا بدكم، en conclusion des observations de Faraday, observation, مش observation, observation, hein? Donc, en conclusion des observations de Faraday, qu'est-ce qu'on remarque? Eh ben, on remarque que en introduisant un milieu ou un matériau diélectrique entre les plaques du condensateur, le champ E entre les plaques va diminuer. هذا الاستنتاج اللي احنا عم نعمله. وبالتالي انا هلا اذا بجرب افهم ليش le champ E a diminué، بكون فهمت ليش ال capacité a changé، بكون فهمت ليش ال charge a augmenté. So هذا ال cheminement logique تبع ال interprétation او ال argument اللي عم نمشي فيه. So on a commencé par le fait انه expérience بتقول لي ال charge augmente، ما بعرف ليش، بس بما انه ال charge augmente يعني هال device هيدا ال capacité تبعيته كبرت. طيب physiquement parlant كيف فيني اوصل هذا الشيء au champ électrique par exemple؟ هيك بهالطريقه. طيب هلا ليش ال champ électrique؟ Pourquoi le champ électrique diminue si on met un diélectrique entre les plaques? Eh ben le champ électrique diminue. هلا انا رح اعطيكم sort of a heads up، يعني spoil alert. Spoil alert هذا يلي يعني بخبرك نهاية القصة قبل ما يبلش الفيلم. ها؟ حخبرك نهاية القصة قبل ما يبلش الفيلم. بس قبل حأسألكم question. Imaginez une force verticale sur une particule. شو بده يصير ال particule هون؟ بدها تمشي. Comment pourrions-nous، كيف فينا، how can we réduire l'effet de cette force pour que la particule arrête de bouger؟ شو فيني أعمل لحتى روح قيمة هيدي ال force أو روح فعاليتها لهيدي ال force وما خليها تمشيها لل particule؟ شو فيني أعمل؟ بخليها particle بدون charge فما بأثر عليها. بغض النظر، أنا ما عم أقول electric force، حيلا force. Okay. أنت عم تدفشي كرسي وأنا ما بدي بقى أخليكي تدفشي للكرسي، شو بعمل؟ بعطي force بالعكس. بعمل force عكسها بلغيها. Exactly، بعمل force عكسها تألغيها. طب إذا هال force اللي عكسها مش قدها كانت، شو بيصير؟ بتضل ال particle بتتحرك. ايه عادي، بس أقل. يعني بخففها. Okay, so on réduit la force totale de cette façon. Eh ben, أنا شو في عندي؟ أنا عندي إنه le champ électrique il se réduit. صحيح ولا لا؟ أنا ce que je connais إنه quand on a mis un matériau diélectrique, le champ E dedans, E, a diminué. مظبوط ولا لا؟ ما هذا اللي طلع معنا بال argument انه عم بخف، بدنا نفهم ليش. صح. طيب اذا هو كان، اذا هو كان بالاصل هيك، هيدا E avant، يعني sans diélectrique، وهيدا E après، يعني avec diélectrique، بنفس المبدأ اللي أعطيتكم إياه قبل. شو بدي يكون صار جوا لحتى لي هيدا ال champ القوي صار أضعف؟ بيكون صار champ électrique بعكس هيدا. بده يكون صار des petits champs électriques أو champ électrique عكسه، جمعهم عطى هيدا. طب هدول ال champs من وين بيجوا؟ يبقى هدول ال champs les petits champs، les petits champs électriques vont se créer dans le diélectrique. Donc, هذا ال diélectrique في champ ات صغار، هلا حقول لكم ليش كذا champ صغار، petit e، او بدنا نسميهم هيك مشان ما نضيع، petit e، petit e. هدول ال champs بدهم يجوا ces champs locaux vont se produire à cause de la polarisation des atomes et des molécules du diélectrique. فإذا كل شيء بيصير إنه هذا ال champ اللي موجود بين الحديدتين بس يفوت بال diélectrique بيعمل لهم polarisation، وهذا الشيء حنشوفه الحصة الجاية أو بالتسجيل الجاي. بيعمل polarisation لل atome ات. ال polarisation يعني بيعمل لهم moment dipolaire، يعني عمليا بيكون زحهم عن بعضهم. هال polarisation بينتج عنا un champ électrique local بعكس ال champ électrique يلي جاي من برا يلي هو سببها. فبالتالي هال champ électrique اللي جاي من برا بس يفوت بال diélectrique بيضعف، لانه هو بيسبب شيء يقاومه فبيضعف. OK؟ لما بيضعف ال champ électrique ال capacité بتزيد، ال charge بيزيد. OK؟ هلا اللي حنشوفه بعدين انه طيب OK great، هال champ ات الصغار هدول OK قديش قيمتهم، قديش ال densité تبعهم، وكيف بيخلوا ال champ الكبير يضعف. هيدا بنسميه l'étude microscopique des propriétés diélectriques des matériaux. هلا ورح منشوف كمان بهذا ال chapitre انه اذا كان ال champ اللي برا منه constant، ما تنسوا نحن عم نحكي هلا dans le cas statique، يعني ال champ اللي برا constant ثابت كل الوقت هيك. طيب شو اذا كان ال champ اللي برا variable، يعني بيقلب؟ رح منشوف باخر ال chapitre انه اذا اللي برا عم يقلب معناتها هدول كمان بدهم يقلبوا. فعندهم حل من اثنين، يا اما بيكونوا سريعين كفاية ليلحقوا لهيدا ال champ، يا اما بيكون ال champ كثير سريع بالنسبة لل temps de réponse فهن ما بيقدروا يجاوبوا، ما بيلحقوا له يعني، فما بيتحركوا. وهيدا بيسموه ال comportement dynamique. OK دكتور، polarisation لل atomes يعني بيصيروا chargés localement، وهيدا اللي بدنا ندرسه يعني هذا الحصة الجاية رح نحكي عنه، اللي هو بيسموه ال modèle de Mossotti. رح ندرس en fait قديش بتساوي هال polarisation، فينا نحسبها. OK، حدا عنده اي سؤال؟ ايه دكتور، بس بدي أسألك ال polarisation بال French هي ال biasing بال English؟ No، هي ال polarization en fait. Okay، غير هي في مزبوط بالفرنسي في عندنا ال term نستعمله same، بس انه it's يعني language، abuse of language. Polarisation du potentiel بتعني ال biasing. So I'm biasing، يعني je polarise avec une différence de potentiel. بس la polarisation diélectrique أو la polarisation des atomes هي ال polarization. So okay. Voilà. طب دكتور، بس سؤال. تفضل. بالنسبة لل champ électrique الصغير بقلب ال diélectrique، هدول موجودين بالفطرة ولا لانه انحطوا بين اثنين condensateur؟ عقولة بين ال condensateur، بين ال plaques. عقولة زياد الرحباني بمسرحيته، يجوز الوجهان. يجوز الوجهان. لا، بس انا ليش عم بسال؟ لانه اذا هن موجودين بالفطرة ولا لانه هن بدهم يعاندوا ال champ électrique الموجود من برا. يعني لا، اذا هن ما موجودين، يعني ما موجودين قبل، ما بعرف، يمكن اذا قلبنا ال diélectrique يمكن صاروا هن مع ال champ، فهن بيقووا، بالعكس تصير. بس ليش هن موجودين لفوق؟ ليش موجودين بعكس ال champ اللي برا؟ هيدا سؤالي. كويس كويس، هيدا كثير شيء منيح. Actually هذا اللي حندرسه، حتشوف ليش هن حيكونوا على طول لو قلبت ال diélectrique هن حيكونوا عكس ال champ. ما يعني ما خصهم هن، رح نشوفها مرة الجاي. وجوابا على السؤال اللي انا كنت عم امزح معك انه يجوز الوجهان، هو فعلا يجوز الوجهان. يعني في عندك des diélectriques ما في بقلبهم petit vecteur بالاساس، مش موجودين بالفطرة، لما بتحطهم ب champ بقوموا بينوجدوا. هدول بنسميهم diélectriques apolaires. وفي عندك diélectriques معمولين من des molécules، ال molécule نفسها منا symétrique، فال molécule بطبيعتها عندها vecteur بنسميه moment dipolaire تبع ال molécule بالاساس خلقه. بس لما بتحط champ électrique من برا، شو بيعمل ال champ électrique؟ بيقوي له هذا ال moment dipolaire وبيعمل له توجه بعكسه، بيجبرهم كلياتهم. يعني مثلا افترض المي، المي H2O، ال H2O، ال H positif والاثنين O، عفوا ال O négatif والاثنين H هن positif، بس منهم symétriques. فال H2O molécule عندها polarisation intrinsèque بطبيعة الحال، خلقه فطره، okay؟ بس اذا تارك المي مثل ما هي، بيكونوا هال vecteurs هدول random، arbitraire. لما بتحط champ électrique بيعمل لهم alignement، بيشدهم لعنده، يعني بيمشوا مثله او عكسه، okay؟ So فعلا يجوز الوجهان. عندنا polarisation polaire او des milieux diélectriques polaires اللي هن بالفطرة عندهم already، وعندنا polarisation des milieux diélectriques apolaires. Okay؟ Okay. كويس. بس انا مبسوط لانه يعني اسئلتكم بتوحي، بتعني انه ال idée عم تقطع، ce qui est bien، ce qui دكتور، انا شبهته يعني اذا بدك لعمل البوبين، شغل البوبين مثلا، البوبين بس يمرق بقلبها courant بتصير بتعمل champ électrique بعكسه، بتخفف. بس هلا انت قلت لي شيء ثاني، يعني انه في بقلبها وهن arbitraire، يمكن بيوقفوا معها او بالعكس. صحيح صحيح. Okay، merci. يا هلا. طيب، لكن انا قديش صرت ساعة هلا؟ Okay، انا معي شوية وقت بس لحتى لي اخذ pause، حط الفايلات اذا بقدر بهالوقت، لانه الساعة 2 عندي meeting. So اذا ما حدا عنده اسئلة. دكتور، هلا الساعة 2، 3 الا ثلث. عنده وحدة. Okay، انا هلا بفرنسا، لا. Okay. So شو بدي اقول؟ Okay، so ان شاء الله الجمعة نحن بنرجع بنلتقى، اتفقنا صح؟ مبدئيا دكتور إذا فينا نحدد أيمتى حتعطينا ال 400 أو ال 450. أنا حاطط صراحة إنه يوم الاثنين هو 400، يوم الأربعاء 400 أو 450، ويوم الجمعة 450. فأنا بس اليوم يعني حبيت كفي بال 450. Okay، to be honest هو اللي أنا ناوي أعمله، بس يعني إسا وقتي شوي بده تظبيط، إنه أنا بين يوم ويوم ابعث لكم تسجيل. Okay، بشكل انه انتم، لانه هلا بعرف انه الكل مضرب، فانتم ما عم تاخذوا شيء زيادة. نجرب نحن من دون ما ننضغط، يعني انتم شايفين انه انا عم بشرح لكم بس مني نازل يلا دد انه يلا خذوا المعلومات، لا بدنا نفهم finalement. و I guess معنا الوقت الكافي، لانه ال expérience online تختلف كثير عن ال expérience بقلب الصف من ناحية الوقت، فالمعلومات بيمرقوا من دون اي مشكل. عشان هيك دائما قلت لكم ما تعتلوا هم، ما تكونوا stressed out. So ناوي انا صراحة بس تيزبط وقتي اني اعمل لكم اياها بهالطريقة، بشكل انه نحن عندنا دائما flux d'information موجود عم نهضمه على راحتنا، وبنعمل des pauses بمعنى التنين والاربع والجمعة. اذا في شيء قطع حتى بال videos ما فهمتوه، فنحن فينا نستفيد من هذا الوقت لنشرحه، بدل ما نكون عم نشرح شغلات فوق بعضها وانتم ال videos عم يقطع عليكم 2 3 لتبلشوا تفهموا او لتيجي وقت الاسئلة. هيك نحن 3 مرات بالاسبوع يا بنشرح يا اما بنفسر اللي بعته بالفيديو او الاثنين، ça dépend. Okay؟ Okay تمام. بعدين انت يا هنا قلتي لي please اذا فينا نعمل interaction وتكون live، ف اكيد. فبما انه زبطت معنا الوقت ليش لا، تكرم عينك. شكرا. Okay طيب، اذا ما حدا عنده اسئلة، اذا بتسمحوا لي انا استاذن منكم. Please رويدا عم تذكرني، فهي وانتم ذكروني. Okay، انا ما بزعل ابدا انه تذكروني، وما حدا يزعل اذا ما رديت دغري، مش لانه شيء، بس لانه يعني انا دائما overloaded وعقلي، يعني مرتي بتقول لي انزل جيب please قنينة مي الاولاد من السيارة، فانا بنزل على السيارة لجيب قنينة مي الاولاد، بطلع عم طلع معي الماسكات وتركت قنينة المي تحت. بتسالني وين قنينة المي؟ بقول لها اي قنينة مي. فانا من هذا النوع. So نفس الشيء بيصير والله الحال من بعضه يا دكتور، نفس الشيء كمان، ما كلياتنا هيك. ايه so ما تعتلوا هم انكم تذكروني، ما حاتضايق، و please ما تزعلوا اذا ما رديت دغري. Okay؟ Okay دكتور، يعطيك العافية. ماشي ميرسي. يلا يعطيكم العافية، الله معكم. Bye.